السلام على جميع المتابعين وجميع المربيين الكبار والصغار، خاصة منهم الشريحة الصغيرة أو آه، باعثي مشاريع جدد لازالوا آه، ينتظرون النصح وناقصي خبرة ومعرفة. من أهم آه، دواعي بعث مشروع تربية أغنام وماعز هو الإنتاج يعني الولادات. هذا هو أهم حلقة وأهم تتويج لأي تجربة، سواء في الأغنام أو في الماعز، هو الحصول على مواليد بأعداد أكثر وبسلالات أجود. الحلقة هذه إن شاء الله باش نبين فيها الحصول على أكثر عدد من الولادات إلى جانب ولادتين في السنة، الطرق المتبعة والمجربة من خلال تجربتي الصغيرة. مربط الفرس وبيت القصيد في الحصول على ولادتين في السنة هو العناية الجيدة بالأم. هذا هو بيت القصيد، يعني إذا كان تحب ولادتين في السنة يجب أن تنفق وأن تخصص أموالا للعلف والعناية، سواء ذلك كان بواسطة الزراعات أو بواسطة الأعلاف. هذا مما لا شك فيه، وبطريقة أنها تكرم الحيوان الذي تربيه. يعني لا تنتظر ولادتين أو توائم وأنت بنصف علف أو بنصف رعاية أو بنصف عناية. يعني إكرام الأم التي تربيها، سواء إن كان ذلك لفائدتك لأنها سوف تعطيك إذا أعطيتها، أو كذلك لوجه الله لأنه لا يصح أن ترعى حيوان ويكون ناقص شيء ما لوجه الله. حتى إكرام الحيوان وتحاول الأوقات التي تجلب فيها الفحل للقطيع، خاصة أول وقت وأهم وقت هو شهر جوان. يعني أهم شهر في السنة بالنسبة لمربي الأغنام أو الماعز هو شهر جوان. يعني لو تصير العملية تلقيح في شهر جوان فستحصل على ولادة في شهر نوفمبر، يعني في بداية البرد. يعني المولود يكون بصحة جيدة ويكون غير معرض لأشعة الشمس والمشاكل التي تنجر عن الشمس، وهي كثيرة خاصة في بلدان. إذا حصلت الولادة في شهر نوفمبر عليك بمضاعفة العناية هنا لكي تحصل على الولادة الثانية. شهر نوفمبر إذا كان تلد لك فيه نعجة أو عنز وجب إكرامها جيدا جيدا، لأنك إذا أكرمتها في ظرف 15 يوم سوف تعاد عملية التلقيح وتلد في شهر ماي. يعني عندك آخر نوفمبر أو شهر نوفمبر، ديسمبر، جانفي، فيفري، مارس، أفريل، ستكون عندك أواخر أفريل بداية ماي ولادة ثانية. وهنا تسترجع بها أو بنصف هذه الولادة المصاريف التي صرفتها في خلال عام كامل. يعني الولادة الثانية باش تكون لك في شهر ماي قبل بداية الحر في بلداننا. يعني لكل مربي صغير أو اللي يحب يبعث مشروع تربية ماعز أو أغنام بالنسبة للولادات ينظر إلى شهر جوان، هو أهم شهر خلال السنة كاملة. يعني إذا وفقك الله وصارت عملية تلقيح في شهر جوان ما عليك إلا بالعناية، والباقي ستشاهده عيانا. سيأتي الخير إذا أكرمت الحيوان الأم، ستكون لك بإذن الله ولادتين في السنة. بالنسبة للتوائم، أي شاة أو معزة اعتنيت بها جيدا في خلال الولادتين ستكون على الأقل منهم واحدة توأم. يعني في متوسط الأمور سيكون لك 3 حملان
أو 3 جديان في السنة، يعني جدي واحد أو خروف سيغطي كامل مصاريف الأم لطيلة عام، وتربح أنت 2 أولاد، خروفين أو جديان. معلومة على الماشي، إن شاء الله يكون الجميع قد استفاد، وإلى اللقاء في حلقة جديدة بإذن الله. وشكرا لكم على الدعم وعلى المتابعة، وشكرا لجميع من يشاهدني في الوطن العربي من المحيط إلى الخليج. السلام عليكم.